صينية الدجاج بالفرن الداي بذوبان والغرقانة بالتتبيلة والصوص الرهيب جاهزين؟ يلا نبلش طبخ. بدي كيلو من وراك أو فخاد الدجاج الكاملة المنقوعة والمنظفة كتير منيح، يعني تقريبا 3 وراك كبار أو 4 حجم متوسط. بجرحن شوي بالسكينة مثل ما انتو شايفين وبهي الطريقة. وهلأ بحطّن ببولة مناسبة وبضيفلن البهارات الناعمة واللي هنن ملعقة صغيرة من توم البودرة، البصل البودرة، بابريكا، بهارات الدجاج، أوريجانو، ونصف ملعقة صغيرة من البهارات المشكلة، كركم وفلفل، وما ننسى أكيد الملح حسب الرغبة. بخلط الدجاج مع البهارات كتير منيح قبل ما أضيفلن التتبيلة السائلة واللي هي نصف كوب من اللبن الزبادي، ملعقة طعام من زيت الزيتون، ملعقتين طعام من دبس البندورة، وشوية خل. بخلطن منيح لحتى يتجانسوا ويصيروا معي بهالقوام وهالشكل، وبضيفن للفخاد المتبلة وبخلطن كتير منيح وبتأكد إنه الصوص والبهارات غطوا الدجاج بالكامل. ضيف البهارات الخشنة واللي هي ورق غار، قرفة، حب هيل وترانشتين حامض. بقلبن شوي بغلفن وبدخلن على البراد من ساعة ل3 ساعات. بعد هيك بجيب صينية الفرن بدهنها بملعقة سمنة أو زيت وبرص الفخاد اللي تبلتن فيها مع كامل الصوص طبعا، وبغلفن بورق زبدة وورق قصدير وبدخلن على الفرن مدة 35 ل 45 دقيقة على الرف الأوسط على درجة حرارة 180 درجة مئوية. وبعديها بشيل ورق القصدير والزبدة وبحمرن شوي من فوق. وبس كانت هيك النتيجة. طريقة بالكامل موجودة مع المقادير بصندوق الوصف، وصحة وهنا.